السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يسمحوا لي، انا رشمت القفطان ولكن التصوير خرج لي والو، ولكن غنوريكم كيفاش خرجت الرشمه باذن الله. نتوما كتشوفوني، انا ملي بغيت انايا نرشم القفطان ديالي، اول حاجة كنخيط الكتفين مع بعضيتهم. الكتفين كيتخيطوا مع بعضيتهم والوجه في الوجه. شوفوا الوجه في الوجه. انا حاولت ما امكن ولكن التصوير ما خرج لي شي هو هذاك. اذا نشوفوا، كنخيطوا الوجه عند الوجه في الكتف، ونخيطوا الوجه هنا من جهة العنق حتى القفطان حتى من تحت. يعني هانتوما كتشوفوني، انا الخياطة ديالي في ماشية مشات حتى لتحت، يعني كنمشي بها حتى لتحت، وكنشبر papier carbone. انا هذا هو الرشم ديالي، ما كنرشمش كل جهة بوحديتها، كنرشمو مع بعضيتهم. كنشبروا papier carbone ديالنا، كنعملوه من تحت واخر من فوق، كنشبروا بلاستيكه وكنرشموا الرشام ديالنا، وكتجينا الرشمه هي هذيك. يعني ها نتوما كتشوفوها من هذه الجهة كيف جات، يعني شوفوا، يعني جات واضحة. غادي نقلبكم من جهة اخرى، يعني ها هي. وان شاء الله كنوعدكم ان شاء الله نعمل قفطان اخر، ونطلب الله ان التصوير يخرج لي مزيان. اذا حتى من هذه الجهة كيخرج لنا نفس الرشمه، نتوما كتشوفوا، باش ما نبقاوش معذبين نرشموا كل حاجة بوحديتها. هنا سبق لي واني رشمت الكمام وهذا القفطان، وجبت خرجت سليته من الرشمه. يعني انا هاد الرشمه هذه خرجت راسي، مولات القفطان قالت خصها يكون عامر لا عندها في الواجهة. هذه سليته كما كتشوفوا انا خرجتها من الرشمه اللي عندي، يعني هذه كتهود حتى نلقاه. نتمنى الله انكم تكونوا استفدتوا، ولكن خسارة يعني مشى لي ديك اللي كنت كنرشم فيه ديك الفيديو اللي رشمت، ولكن ان شاء الله باذن الله باقي الاوقات باذن الله. نتوما كتشوفوا القفطان كيف كيجي. يعني كيترشم حتى القاع ديال القفطان. هاد السلته كتهود كاملة، نتوما شفتوا شوف كيف كتهود. ويبقى لنا التطبيق ان شاء الله باذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.